بعض الناس إذا كان في خارج بيته كان من أطيب الناس وأحسن الناس، لسانه من أطيب الألسنة، لا يقول إلا الكلام الطيب، وخلقه من أحسن الأخلاق، فإذا أغلق باب بيته تغير فانتقل إلى أشرس الناس عبارة وتعاملا، غضوبا، يعني كالأسد في بيته. الخلق لا يتجزأ، بل أهل البيت أولى بالخلق ممن في خارج البيت. وذلك ذكرت مرارا وتكرارا أن ميزان حسن الخلق في البيت حيث تذهب المصانعة. في الخارج تصانع الناس، لكن إذا دخلت البيت يتبين من هو حسن الأخلاق فعلا ممن يتصنع حسن الأخلاق. ويستطيع الإنسان أن يدرب نفسه حتى يصبح حسن الأخلاق مع أهله، وأن يعلم أن الأهل أولى بحسن الخلق من غيرهم.